سلام لكم وآوية وآتية هتعات أرثوذكس توهدو وبيت سوات انتهيت وناويان ميديا افوال لكم وافوطنا لكم يزيز أقرب لكم بأنت متأيك عن قالات وفي دلات زيب وإتو فتصم سلامنا أخذكم يخنا حواتينا حتين فتوات هتعات أرثوذكس توهدو بيت سوات انتهيت وناويان ميديا خمي لكم تحنديهم أنا دحاني إكزابير مسكن حد زاروا لكم بزعوا متأيك عن قالات في دلات زبل اليوم شفتوات الطانات أو حلفت مرتنا بزعوة تاي زبل تمهيرنا نيرنا الطانات أو حلفت مرتنا بزعوة أبي روا ويدما مسري روا زبل تمهيرنا نيرنا إذا مالت دما مكارا قتلك قدسة زبلو قسات أنا زبل مراهين نهنا زبل مراهين نروعتي أم كروان نروعتي أم روك أنا أنت مخروا أمرينا نيرنا حزد ما بزعوة متأيكان قالاتن فيدالاتن زبلو كنرينا تختاتلوني متأيكان قالات وفيدالات متأيكان قالاتن فيدالاتن أوست لسانة جز متأيكان قالات وفيدالات زيتو حالو منو منت معزي آيتي آي فو اسفنتو نو وهو بكوينة رأس ويتومو أوشت قانقا جز متأيكان قالاتن فيدالاتن زبحالو منو من هو منت انتاي تاي وات مازي معز وين ايتي ابي هير اي ايناي ويتش افو كمي هاو اسفنتو ومن مسف كندي هاو ميني ويدما هاو ماتش نو وهو بكوينة رأس وطومو نو وهو بكوينة رأس وطوم مالت نون هون فيدالات يوم اليوم دما ترأس بمخان تغمونا أمنت منت أبزبل منتنو إلنا نو زبل ترأس يخونا اللو مالت يوم كداماي منو من هو لتأيقو بأنت سبب زيبقو أنا متأيقاوي قال منو زيبلو إتو بزعوا سبات نمت إياغ استقمنا متأيقاوي قال منو من زبل يوم مثالي منو وقتو سمكي منو وقتو سمكي من شمكي شمكي من يو مالتيو كالاي منو وقتو زامتا زنتا منو وقتو زامتا زنتا نادي زمتا من يو نادي زمتا مالتيو ثالثاي منو وقتو زسابكا سوأروم منو وقتو زسابكا سوأروم ويدما منو وقتو زسابكا لسوأروم وين كنبل نخلينا إذا ما لستما نروماوين زسابخا من يو نروماوين زسابخا ويدما نروماوين زمهرة نروماوين زمهرة من يو مالتيو نايدي عملسا أبكم انتا عمتقولنا لا تأيقو بزوهان وبزوهات سب زيبقو عنا بزها منو متأيقاوي قال إلا منو زيب وقتو نبزوحات سبات نمت إياغز دغمنا متأيقاوي قال ناي منو من زفل متأيقاوي قال بزوح زخوانا إلا منو إن من زفل يوم مثالي إلا منو منتو زسابكو وانجيلا إلا منو منتو زسابكو وانجيلا وانجيل سبخو إن من يوم وانجيل سبخو إن من يوم وانجيل سبخو مالسيوم إلا منو منتو زهورو هاو بيتكسيان إلا منو منتو زهورو هاو بيتكسيان إن من يوم نبي تكسيان خيدوم نبي تكسيان إن من يوم خيدوم مالتيوم ويدما إن من يوم نبي تكسيان زخدو نبي تكسيان زخدو إن من يوم مالتيوم ثالثاي إلا منو منتو زتقابو بتكليل يزي إلا منو منتو زتقابو بتكليل يزي لما أنتي بتكليل استمرعو إن من يوم لما أنتي بتكليل استمرعو مالتيوم منو زيب المدايق أويك قال سوي كون تسابي من يبل منو من زبل مدايق أويك قال تسحب متخون من نمان يبل مثالي
من حاسسك بيتيا نمن دليخ عركي نمن دليخ مالتيو نقول نتخون دما من حاسسكي بيتيا كنولون خلينا نمن دليخ عركي نمن دليخي مالتيو من تطوع እግዚአብሔር نمن تطوعوا እግዚአብሔር مالتيو እግዚአብሔር من يتصوعوا نأبراهام ثالثاي من تبرئسك نوعلخا من تبل رأسخا من تبل مالتيو انزلوا نيوهانس متمقيو كالاي منت انتاي ويدما تاي وات لطيقو بانت نغرات زيبقو أنا متيقاوي قال منت زيب وقتو بزعوا نغرات نمتياق استغمنا متيقاوي قال منت انتاي زبليوم مثالي قداماي منت وقتو جبرك ومما منت جبرك منت وقتو جبرك ومما منت جبرك إذا مالت انت أيو سرحخا انت أيو مالتيو منت جبرا لوسيتك سويتخا سرحة انت أيو سرحة سويتخا مالتيو منت وقتو جبرمو لولودك دقخا سرحم تأيوم سرحم دقخا مالتيو أوش تقوان قاقز متى كان قالت بهالو منو من منت انتاي ويدما تاي معزي معز ايتي ابي اي ايناي فو كمي اسفنتو كنداي نو وهو بكوينة رأس ويتومو اذن كقوانقا قز بتقرني أنتن ترجمايو بإنجليزي نتخون دما منو هو منت what معزي when ايتي where I which for how اسفنتو مما سفت how many or how much يبل مالتيو شفتوات الطلعاتنا لما أنت تمرتنا نزي مثل نيرو بحافشا لما أنت بزعوا متأيك أنك على تزبل تمايرنا متأيك أنك على تبالو منو منت ايتي معزي وذا تزبلو يوم مالتيو شفتوات الطلعات بخالي تمرتك سام نراخب سلام تصنحو سبسكرايب مقوار بيتي سبتنسايت يوناويان ميديا خونو شير لايك كومنت مقوار ما يترسعو بسلام تصنحو